بنار الحزن نيران ويتني ولا يوقف بعد همي يما يا يما. وعلى أعصابي راح أقرأ لك، أصبر بروحي قوة. والله ويتني ويتني أمي راحت من ايدي يما يا يما يا عزيزة قلبي يا يما. شوف شلون تحرق القلب الأم، ايش قد ما تكون كبير انت محتاجها. أمي راحت من ايدي يا يما. أمي راحت من ايدي من ايدي يا حنينة يا يما. قد حلوة كلمة اليمة ها. أنا راحت من ايدي ويتني يما المصايب وانهشت كل حيل بيا يما. من ضيمي صحت هاليوم يما تمنيت الجريب علي والله يما تعال وشوف حالي شلون. جاي يبكي عليك بمجلس الزهرة يا يما. شوف حالي شلون يما يما قلبك ينكسر يما علي يا يما. بعد شو تقول زينب ها؟ تقول ليالي الهم فرح قلبي ما حنى أنا ما حنى وصبح ظهري على فراقك ما حنى الفقد أمه يظل عايز الفقد أمه يظل عايز ما حنى وانا ام بقبر بعدت علي وانا ام بقبر بعدت علي امير المؤمنين بابي وامي ابو صية من الزهراء تقول له يا علي أول ليلة من تدفن أريدك تقعد يم قبر تقرأ القرآن لا تعوفني بهاي الليلة يا علي. يعينك الله يا علي ويعين قلب كل من مفارق أمه ويانا وحاضر وسامعها. الأم حنينة وعلي الأم غالية ما تنام إذا أنت برا الدار تقعد قاعدة بالباب تلقاها. ليش قاعدة هنا؟ تقول وليدي بعد ما جاي. تتمرض ليلها ما تنام عليك. هذا قلب أمهاتنا. أمير المؤمنين يقرأ القرآن لاحت منه إخفاءه. بالرؤيا جت الزهراء يا علي ارجع إلى الدار. قال لها ليش يا زهراء أنت مو قلتي لي أول ليلة أقعد يم قبرك؟ اسمع شو تقول للزهراء.
تقول له زينب فزت من النوم يا حيدر دروح له، مر الفرقة يا كرار زينب صعبة تحمله، يتهمه وتكسر الخاطر وحضم البين كاتله، انا صبرها يا ابن عمي ولا تخافوا ينقل له. بعد تقول له مرعوبة بظلام البيت تزرع يا علي لها، متعلمة بحنان تنام تتسلم نحاجيها، سكتها يا حامل جار ما احمل بواجهها، اريد بغيبة الحرة بعيونك تخليها. بعد هاي الوصية توجع القلب، تقول له امان عليك يا ابو حسين لا تتركها بمصابي، دمعة زينب للزهراء وامسح دمعة الخدين وهول لوعة غيابي، وبهدى تسد الباب خافا تذكر صوابي، يذكرها ظلام الليل وتنظر خالي محرابي، يرجع امير المؤمنين مهرولا الى الدار.